السلام عليكم ورحمة الله. مع تغيرات الجو ونزلات البرد الكثير يعاني من السعال أو الكحة المصحوبة ببلغم نتيجة تهيج والتهاب الصدر. كيف نتخلص من السعال والبلغم؟ وذلك باستخدام شراب أوراق اللبلاب والزعتر، حيث يوجد الكثير من البراندات أو شركات متعددة تقدر تستخدم أو تأخذ أي نوع من الأنواع المتوفرة في الصيدلية على حسب السعر المناسب لك. طبعا استخدامات اللبلاب يخفف من الكحة، طارد للبلغم، يعتبر أيضا يهدي التهابات الصدر والشعب الهوائية، مناسب لنزلات البرد والكحة المصحوبة ببلغم. طبعا لا يمنع أنك تراجع الطبيب أو تستشير الطبيب قبل استخدام أي دواء. طريقة الاستخدام: البالغين 5 ملي 3 مرات يوميا، يرج جيدا قبل الاستعمال. موانع وتحذيرات استخدام شراب اللبلاب: إذا كان عندك حساسية من مكونات اللبلاب لا يستخدم الأطفال أقل من 2 سنين. الحامل والمرضع يجب استخدامه بعد استشارة الطبيب المعالج أو الصيدلي. شراء اللبلاب يعتبر شراب عشبي آمن ولا يسبب النعاس. دمتم بخير.